مالك بتاع ليه كده؟ لا لا بس الفيديو حلو حلو، هاي حلو عند الخواجات. ما تفكر تعملها، ما تفكر تعمل. والله والله يا محمد تفكر تقرب مني، اقسم بالله العظيم اخربشك، اعمل لك شلوخ. عارف الشلوخ في جدومك الكبار ديل؟ انا وريتك قبل كده. خلاص خلاص وريتك يا محمد، قلت لك ما تفكر فيني تاني بالتفكير الوسخ ده. انت مالك قاعدة بعيد كده؟ تعال تعال اقعد هنا يا زول. ما والله تقرب مني اقسم بالله العظيم يا زول، انت ما تحترم نفسك يا زول. والله العظيم ابلغ حقوق الحيوانات. ليه؟ انا وريتك قلت لك ما تفكر فيني تاني التفكير الوسخ ده. خلاص خلاص يا بزبوز. اوه صاحبي، اعوذ بالله. تعال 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 اقعد هنا. بالله ده بني ادم ده. بوبي تعال اقعد هنا. ملعون ابو الحوجه اللي بتخلينا نعيش مع واحد زي ده في البيت. ان شاء الله بس التيك توك ده يتقفل يا رب. بوبي تعال. قبل قدامك غبي مغير.